الفيرما تاع défaut. هذه المصلاه بكري بنيناها وطلبناها على نقولوا بكري كنا بانينها، ودوك سكنوها لنا ومشينا عند gendarmerie وديكلارينا كل شيء وعاودوا ساكنين فيها. حنا باغيين نديروها مصلى باش نصلوا. انتم عشان مساكن هنا؟ هنا راح وهنا قول واحد 80، واحد 80 ولا فايت. الله يبارك. كاين سكنه وما عندناش مصلى. واه هذه هي اللي نقولوا عليها، المصلى هي الاولى. واه يليق لكم. ما يليق لنا مصلى هنا. لا فيها كنا ندير. هو اللي يهضر. نطلبوا مول البلاد يدير لنا تنازل. تفضل. ان شاء الله. كي دينا تنازل البلدية تساعدنا في تاع الشؤون الدينية، يزيدوا يعاونونا شوية وان شاء الله تولي لهم مصلى. وكبيره هذه، كبيرة مصلى مليحة. يسحقوا البز يقروا فيها. كيما البز كيما اللي يروحوا للتحضير يجوا هنا. بارك الله. حنا باغيين مصلى ماشي حاجة واعرة واعرة. هذا ما كان. ان شاء الله ان شاء الله. ساعدونا ان شاء الله، هذا ما كان. ان شاء الله. هي الحقيقة زعما لا سونلغاز ما عندناش problème معاه، قال لك حنا انتم راكم في كتبنا السيد الوالي باش يرد علينا وديروا لنا كارلون باز مخونين. يلا روح ندور ولدتهم الزوبيا. على خاطر ليبيس.